хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. كوليشوف عم يحاول يبني علاقة مع التجار الأتراك الكبار، بس ماريسا من غير ما تعرف بالعادات بتهينهم بتصرفاتها. آلتان بيحافظ على كلمته اللي عطاها بأنه يبعد عن ماريسا، وبيوعد كوليشوف أنه يساعده بالتجارة. محمد بيسرق أوسيب، بس لما بيشوف خاتم السلطان معه بيضل مرافقه لحتى يخدمه على أمل أنه يكون هو وريث العرش. باشكورت بيحاول يقنع بنته تأجل العرس أو حتى تنسى موضوع الزواج من غولي خان نهائياً. بتمنى لك التوفيق برحلتك، وبدي منك ما تنسى أبداً يا باشكورت إنه هذا البيت بيتك كمان، وطبعاً بيت بنتك وبيت صهرك المستقبلي. أنا كنت سعيد كتير بهالزيارة. بتشكرك، وبتمنى إنه نصير نشوفك أكتر بتركيا. أنت بتعرف قديش بكون سعيد لما برجع وبشوفكم. هي طبعاً. وهلأ بدي أسألك، يا ترى أول زيارة إلك لروسيا خيبت لك ظنك؟ لا، شو اللي عم تقوله؟ بالعكس تماماً، كانت ممتعة كتير واستفدنا منها. شكراً كتير يا باشكورت. امبارح مرقت من جنب غرفتك وسمعت كل شي غولي خان. بتمنى هالشي يصير هيك لك. ما كنت بعرف بتحبي تتجسسي. عيب عليك، انت واحد بلا اخلاق. إيه أكيد. بتعرفي إنك حلوة كتير وإنتي معصبة؟ ما كان فيك تستناني لحتى سافر؟ عم تعاتبي؟ يعني معقول؟ عم تعملي هيك قبل ما تبدأ حياتنا الزوجية؟ يقول حبيبتي ليش زعلانة مني؟ وإلك حين تسأل؟ انت استغلتني وبعدين شو؟ وشو بدك يعني ساوي؟ هذا أقل من الواجب. مو مشكلة، عن سامحيني، تصرفي غلط. أنا آسف إني زعلتك. هيك منيح؟ لا. منيح، ورح يقدم لك كل المساعدة. اسمعيني يقول، أنت كمان غلطتي ومانك أحسن مني. ايه، أنا كنت أعتمد أنا غلطت لأني حبيت واحد مثلك كذاب. يقول عن جد أنا بعتذر منك. بتمنى إنه الفراق ما يطول كتير. في مجال تبتسمي؟ لأنه عم يتطلعوا لهون. ممكن تضحكي؟ مثلي على الأقل. قلت لي مثل؟ ليك تطلع، أولادنا مانن عم يقدروا يودعوا بعض. معك حق، مو قدرانين يتركوا بعض. يقول صار لازم نمشي. تعالوا. بتمنى لكم رحلة سعيدة. قبل ميد، جاوبني، بغيابك انت انا بقدر اوثق باللي اسمه بيترو؟ يلي انا بعرفه ما في خيار تاني. قبل ميد، نحن عم نستنى. جاي بشكورت بيك، عن اذنك. مع السلامة. افتحوا البوابة. شو يا غولي خان؟
وضعك رح يكون صعب بلا قبل ميد، تعودت على وجوده. ايه معك حق. لا تخاف، لقيت لك خادم، شخص صادق ومضمون، ورح ينفذ كل شي بتطلبه منه. انت جايب لي خادم روسي؟ اسمه أنوشورفان. شكرا كتير لك. انت ليش وقفت؟ خليني مر. يلا لا تكتر حكي وفضي جيابك. لك انا مو فاضي لك هلا، استناني. بما انك جريء فضيهم انت. فضي جيوبك بسرعة. اللي كنت عم اشتغل عنده قلعني، بتيجي انت هلا بتطلع بوشي، ماني فاضي لك. أنا في عندي شغل إلك، بس نزلني. شو هالقوة اللي عندك؟ سبات وشو هذا الشغل؟ أنا بشتغل عند بيك، وهو كتير منيح معي. ماشي، وبعدين شو مشان الراتب؟ انا عم دور على اكلي وشربي. هلا ما معه، بعدين رح يصير معه مصاري كتير وفوق ما بتتخيل، وإذا اشتغلنا عنده رح نغنى كمان. ما بدي طير لفوق، انا مبسوط على الارض، بس اذا هالبيك منيح بقبل اشتغل عنده. معناته اتفقنا. بيترو، كيف صرتي يا قلبي انت؟ أنا منيحة يا روحي، بس مشتاقت لك وأنت كل الوقت عم تقضي الشغل. ومين بده يشتغل كل هالشغل؟ هاد كله من شاني ومن شانك انت. انا عم اتعب لحتى نبني عشنا سوا. أنت كل شي بملكه. بكره بسطيبي رح نسافر انا وانت برحلة شهر العسل ونلف العالم. ايه بدنا نطلع بهالسفينة وبعدين نوقف انا وانت على ظهرها ومن طعم النوارس. ووقتها منوقف بشي مدينة تكون كبيرة واسواقها حلوة، ووقتها رح اشتري لك كل الفساتين يلي بتحبي تلبسيها. شو رأيك؟ ايه هيك بدي. روح بلا ما يشوفنا. شو عم تعملوا هون؟ نحن هون لأنه أنا كنت عم قل له. ما بدي كتر حكي على الفاضي. يلي بيضل واقف كيف بده يطالع مصاري؟ روحوا من هون واشتغلوا أحسنكن. نحن عم نشتغل. عم تشتغل؟ لكن شو هاد؟ القفل معطل، تصلح شي؟ خو مع أساس رح يصلحه، هو معه العدة كلها. قلت لي على أساس؟ وانت يا داريا كمان إذا بتروحي على المطبخ أحسن. صار المسا وبعد شوي الناس بتجي لحتى تتعشى، ومثل العادة دايما ما في شي جاهز. كل شي رح يجهز. استنوا لإلكن، أنا رح أروح في عندي شوية شغل. تقدروا تديروا بالكن لبين ما أرجع؟ كل شي رح يكون تمام، حضرتك ما في داعي تقلق أبداً. عم بتقول له حضرتك ليش؟ مين هو؟ عم يحكي معنا كأنه هو صاحب هذا المكان. ما هو هيك فعلاً يا ست داريا. طيب خلينا نروح. السفر بهذا الطريق مو خطر؟ لا أبداً، هذا الطريق أمان، في عليه دوريات بشكل دائم، والزعيم كمان من جماعتنا. جماعتنا؟
يعني هو تركي؟ مو هيك، يعني بقصد أنا بقصد بيشتغل لصالحنا. هو كمان بيحب المصاري. صحيح. عشو عم بتدور؟ على المصاري. المصاري؟ ضيعتهم هون بشي مكان. شوف، طلع، لقيتهم. فهمت عليك. يلا شبكون، ليش وقفتونا يا شباب؟ كأنه في حدا وقفنا. ما بتوقع. خليني امرق. رح أشوف شو في. خليك تحت، لا تتحرك. إذا تحركت بموتك. أهلين، تعال لهون، قرب لعندي. يلا بسرعة. شو هاد؟ فرجيني. وهلأ رح خلص عليك. وقف، حرس الحدود، خلينا نهرب. قصدك حلو. يلا امشي بسرعة. تعال وراي. نحن حرس الحدود. هي أكتر مرة بنبسط بشوفتك يا زعيم. صار شي معكن؟ هجموا علينا قطاع طرق واخذوا منا المصاري. منيح اجيتوا انتوا هلا. كم واحد؟ لوين راحوا؟ كانوا 2 وهربوا بهالاتجاه. ستيفان، بيترو، الحقون. حاضر. يمكن يلي هاجمونا قطاع طرق. انا مو قلت لك ما لازم نسافر بلا حرس بهذا البلد؟ بنتي لا تخافي، صرنا بامان. طيب ما فيك ترافقنا؟ لو سمحت. ما في مشكلة. يلا اطلعي. شو جاب حرس الحدود هلأ؟ كنا رحنا فيها. بس طلعنا بشي. هاي النص لإلك، قسمتهم بالعدل. ايه، هالمبلغ محرز. لسه رح نعمل شغلات أكتر من هيك بكتير. أنا بس متضايق لأنه ما لحقت أقوص هداك الندل. ليش شو عامل لك؟ شو هالرسالة هاي؟ مين بيقدر يقرأ هالشخابيط الروسية؟ شو هالورقة؟ تعرف تقرأ لغتكم؟ يعني تعلمت شوي. مساك. لا، أنا ما بعرف أقرأ خط الإيد أبداً. مو مشكلة، رايح لعند البيك. وين بلاقيك إذا بدي إياك؟ بنفس هداك المكان يلي تعرفنا فيه، بتتذكر؟ روح. انتوا وين عايشين؟ يعني بالسكن مثل العساكر؟
عايشين بالضيعة يا خانوم، ببيوتنا ومع عيالنا. يا ترى كيف صرت حارس حدود؟ من يوم يلي ولدت فيه أبي وجدي كانوا حراس، وأولادي رح يكونوا حراس كمان. والنسوان كمان حراس؟ لا مو كلهم حراس، ستات بيوت وبيشتغلوا بس بالبيت، مع أنه في نسوان منهم بيشتغلوا بالأراضي. عم تضحك مو؟ عم اسألك أسئلة غبية مو هيك؟ بس هي أول مرة بجي على روسيا. اجيت لعند عريسي. تركي ولا روسي؟ بيكون ابن السفير التركي، هو اسمه قولي خان. وقفوا وقفوا. طريق من هون آمنة يا خانوم، كملوا لحالكم. ممكن تضلوا معنا أكتر لو سمحت؟ عنا شغل كتير، يلا حرك امشي. ما شفتوهم؟ لا ما شفنا حدا. بتقول انشقت الارض وبلعتهم. شوف يودور، شكل البنت التركية حاطة عينها عليك. شو عم تحكي انت؟ وليش زعلان؟ هالبنت كتير حلوة. عندي أكسانة بالدنيا كلها. ليش تصالحتوا انت واكسانة؟ ايه اصلا من زمان كان لازم يتصالحوا، يعني معقول الزلمة ومرته كل واحد بجهة؟ بكفي كتر حكي، الحقوني يلا. الحقوا. فيدا، معقول فقت؟ فيدا، فيدا وينك؟ وينك فيدا؟ أنا كتير بحبك. اهدي عملتوا العمايل انت وحبيبك، ما سألتوا على حدا. الواحد ما بيعرف على مين لازم يشفق. معقول فقت؟ أولغا أولغا يلا اشربي. ارفعي راسك، يلا ارفعي راسك على مهلك. يلا تعالي خليني اساعدك. وين أنا؟ انت بالضيعة ببيت أكسانة هون، عم تدير بال عليكي مثل الولد الصغير. شوي شوي. هي منيحة. شو رح تساوي؟ يلي مثله بيعاني من طيبة قلبه. أولغا يا ريت تبعدي عنا هي وفيودور. هلأ لبلشت أمورهم تزبط، بس يجي الولد مو بده أبوه. قولي أنتي مرة ولازم تفهمي علي، صح حكي؟ خدي. ايه معك حق، معك حق. أنا رح أمشي. لوين؟ أنا بدي أمشي. لوين أنتي رايحة؟ استني بس. أولغا شو صار لك يا بنت؟ شو هذا اللي عملتيه بحالك؟ قومي أولغا، شو اللي صار لك؟ ساعديني لحتى أقوم. يلا بسرعة. شوفي ما بعرف شو صار. بسرعة من تحت وأنا حوفلك. رح نحملها مع بعض. شوي أنا رح أحملها هيك. أكسانة على مهلك. على مهلك. أيوة. على مهلك. قلبي حاسس إنه رح تموت. ما نمت. لا ما رح تموت. على مهلك. على مهلك. على مهلك. هي رح تموت. أولغا رح تموت. أكسانة لا ما رح تموت. شو رأيك نخلي المحترم يشوفها؟ معك حق، بركي بتقدر تنام بالليل، وبكرة بناخدها لعنده، منروح سوا. تحملي أولغا. تفضل يا بيك. برافو عليك يا محمد. هي بس البداية. انت بحاجة مصاري أكتر من هيك يا بيك لتوصل لتركيا وتدافع عن حقك، وأنا رح أمن لك ياهن. انت خادم مخلص، رح أكافيك على كل شي عم تعمله معي. بدك مني شي يا بيك؟ تعال بدي أحكي معك.
شو بقى سيب؟ ليه جاب هالتركي على المطحنة؟ ما بعرف، بس شكله مو عاجبني. يمكن في بيناتهم شغل. عم بيقول خادم، شو عامل حاله بيك؟ من ايمتى صار في عنده خدم؟ كل شي ممكن. بتعرف بشو عم فكر يا رومان؟ إذا أصيب مانو أخوك لكان مين؟ ممكن يكون ديمترو أو ألتان أخوك؟ مو على الفاضي حسيت إنه روحه قريبة كتير مني. ممكن يا أمي. وأنا هون ما تصرفت معه منيح، كله بسبب أوسيب يلي عم يكذب دائما. ابني ما رح يسامحني، مستحيل. قصدك ألتان؟ بيسامحك يا أمي. هيك شايف؟ بظن من زمان سامحك. أوه شبك ليش هيك زعلان؟ تعال نروح على المدينة منتسلى شوي. لا شكرا أوسيب. ايه هلك شبك مو حابب مرافقتي يعني؟ طيب شو رأيك نروح على الضيعة؟ مو جاي على بالي. تصطفل يا؟ أنا جاي على بالي روح، رح آخذ العرباية ماما، الصبح برجعها. سمعت؟ ماما. لأنه هو تعود إنه أنت أمه. ايه ما اختلفنا، بس لازم يلي ياخدها يرجعها، يعني بكل الأحوال العرباية مانا لإله. امسكون. تعا. انتبهي. كنت وقعت. تفضل. بقدر فوت؟ ايه فوت، واخيرا اجيت. بعتذر بس كنت مشغول تأخرت لمريت. صاير أغلب وقتي بالشغل. مثل ما بتعرف أنا تزوجت. عن جد؟ ايه صحيح. قولي خان بيك هدول نوعيتهم ممتازة كتير. شو رأيك إنه تخبيهم فوراً؟ وهو هيك. بتعرف أنا لسه ما انقطعت، عامل حسابي وعندي كم قنينة. مبسوط إنه عندي شخص ثقة مثلك. شكراً. بلا قبل ميد ما بعرف أتصرف. عم تقول تزوجت؟ مزبوط، أخذت هذا القرار. بهنيك. شكراً لك. شو رأيك على شرف هالحديث رح نشرب؟ بشرب شوي. كاس واحد. بصحة زواجك. بصحتك. ارتاح. بما انك تزوجت معناها اغلب وقتك مشغول. ما بدك تروح شهر عسل؟ ما بدها تسافر العروس على باريس؟ أنا مو ولد صغير مثل ما بتعرف لأتفتل بدول برا. أنا هون في عندي أشغال كتيرة ما بقدر إني أتركها. لهيك ما تاكل هم يا قولي خان بيك، ما رح أسافر ولا روح، ويا دوب لاقي وقت لحل كل المشاكل يلي كان مسؤول عنها قبل ميد. هيك لك؟ ايه. بهذا الكلام انت رجعتني للحياة. ايه معلوم. وهلأ صار لازم طعمي عيلتي مو؟ معك حق، استناني شوي. تفضل. شكرا إلك قولي خان بيك. يلي تحت رعايتي ما لازم يحتاج شيء أبدا. تفضل. شو بدك؟ اجيت يا بيك لشوف إذا في شي محتاجه. ما بدي شي يطلع. أبي حاطط علي جواسيس. ما عم بقدر أخطي ولا خطوة. شوف، لما بيجي عبالك ترتاح بمكان منعزل وبعيد عن عيون كل الناس، أهلا وسهلا فيك تجي لعندي على الفندق. أنا هلأ المالك هنيك. فكرة ممتازة، أكيد رح زورك. طيب أنا رح أروح، وبتمنى أن نلتقي عن قريب.
مع السلامة. ليبوشا. ايه مرحبا ليبوشا. اهلين. لاقي عندك بس شوية ملح؟ بلشت بالطبخة وطلع الملح خالص من عندي، لبين ما يوصل يورملاي على المدينة منكون متنا من الجوع. هلا بحط لك، هاتي. كيفك انت وياه؟ شو هو منيح، عايشين انا وياه مثل الاخوات. انا مبسوطة هيك. عن جد؟ عادي، عم بقول لك عادي اذا انت عاجبك. طيب وهو؟ هو بده اتزوجه. شغلة مفهومة، لأنه حارس على الحدود، بده مرة مو بس للطبخ، كمان بيهمه شغلات تانية. وانتي شو؟ أنا ما بعرف ليبوشا. أنا انتي بنت كتير منيحة، بس اسمعي شو رح قلك. ما عندك نصيب تاني غير هاد. انتي بضيعة غريبة. هلا انت وياه عايشين تحت سقف واحد. مثل ما عم بقول، اذا انت قررتي تختاري زوجك بنفسك، مين رح يتقدم لك؟ ولا واحد. لهيك ما رح يضل قدامك غير انك تروحي تدوري او انك تضلي عايشه لحالك. طيب قولي لي شو بو؟ يورملاي حارس قلبه طيب كتير، وين بدك تلاقي احسن منه؟ ايه ليبوشا، ماني عم قول انه هو مانو منيح، بس هو ما عم يطلع فيني ابدا، بس شايف ماريسا قدام عيونه. عادي، ليش عصبتي وقمتي؟ عادي. ماريسا شو يعني؟ ما في حدا غيرها بالوجود؟ شوفي حالك انت، بتجنني. بس ايه، بنت حلوه وبتاخدي العقل، ومع الوقت كل شي بيتغير، بتتحملي وبتحبيه. برافو عليك يا ألتان، هاي المرة بيضتها. هدول التجار الشباب يلي جبت لي إياهم هن تجار بكل معنى الكلمة، وبيقدروا يلقطوها وهي طايرة. بتذكر بسيبيريا اجى لعندي تاجر كمان كان هيك من انجلترا، كان تاجر كبير. مو مشكلة، الواحد ما بيصير يشتكي، منبلش بالقليل وبعدين منوصل للكتير. ألتان، في واحد من هدول التجار وافق انه يحط بضاعتي بمحله ليجربها وبيشوف اذا بتنباع. بس قلي شو بده يجرب؟ مثل ما بتعرف الفرو السيبيري مرغوب. هو هون كاتب شي بالتركي، راليا. هي المدينة جنبنا، بس أنا بعرف هذا المكان. البضاعة هي غالية كتير وحساسة، لازم ترافقه وتنتبه للتحميل والتنزيل. نحن متفقين معه بكرة، معناها لازم انت الليلة تسافر لهنيك. إذا هيك معناها لازم روح؟ ايه منيح كتير، وإذا بدك فيك تنام هنيك، وإذا لا ترجع بس تخلص وبتوصل الصبح لهون. تحت أمرك يا بيك. بجهز حالي؟ ايه طبعا. انت شو بدك؟ أنا بدي أعرف ليش أنت واثق كل هالقد بالتركي، عم تبعته مع البضاعة الغالية ورا الضيوف. يمكن تخليه يدير تجارتك بعد شوي. شو رأيك أنت؟ وليش لا؟ بعتقد إنه نحن ما رح نخسر. بس من قبل هالشغل كنت أشتغله أنا، وهلأ إيدي طابت بعد ما أزال إياها هالندل. يعني أنا ما عاد إلي فائدة؟ لا، أنت بتفيدني بس بوقتك وبالمكان المناسب. أما هون ألتان هو إيدي اليمين لأنه بيعرف اللغة، وما تنسى هو واحد منهم، وأنت بهالفترة ما في حاجة إلك. وإذا داق خلق
روح على بلدك على روسيا. عم تقلعني؟ يعني مانك بحاجتي؟ شو نسيت كيف ترجيتني وقلت لي ساعدني بترجاك؟ أنت صدقت؟ وفوراً؟ أنا مستحيل إني ألحق. أنا متذكر ورح ضل مديون لك كل العمر. لا تزعل، رح لاقي لك شغل. أنا بلاقي لحالي. بس هاد التركي ما تحاول تعليه على حسابي. دورت عليكي، بالآخر طلعتي هون؟ انت عم تدور على الفاضي. تعي نتفتل بالعرباية. انا مستحيل روح معك. إيه طيب خلينا نروح شي مشوار. انت شو بدك مني؟ بدك تسامحيني أنا بعتذر، بترجاكي تسامحيني. خلص شبك، يلا قوم وقف، ما تخجلني، خلص بكفي. خلينا نروح على المدينة، في هونيك محلات ومطاعم وموسيقى. ما بدي روح. بعرف إنك زعلانة مني، بدي منك تسامحيني. بعرف غلطت بحقك وهلأ خجلان من حالي. صدقيني وقت اختفيتي ما بتعرفي قديش قلقت عليكي. فهمت عليكي، ما بدك تروحي معي، تصطفلي. كنت بدي خبرك عن آلتان لو رضيتي. شو بو آلتان؟ إيه بالأول اقعدي وبعدين بقول. يلا روح. شكراً لك. المكان حلو كتير. ايه كتير حلو هالمطعم. لسه ما شفتي شي. هون بيقدموا حلويات شرقية طيبة كتير. بحياتي ما أجيت على هيك مكان. الناس عم ياكلوا بس هن مو ببيتهم، وقاعدين بهالطريقة هي. شو يعني طريقة؟ يعني بيجوا وبيقعدوا سوا وكأنهم ما بيعرفوا بعضهم. هن هون فعلا ما بيعرفوا بعض. ليش هيك بيعملوا؟ معقول ياكلوا مع ناس غربة؟ عم تضحكي، شكلك مبسوطة. لو كنت بعرف إنك هيك كان صار غير شي. شو قصدك بغير شي؟ بلا تحرش يعني؟ نفس الكلام. ما صار شي، أنا بعتذر. وهي أنا عم راضيكي، شو رأيك؟ واضح هالشي، وطبعا كله غالي. أوسيب، أنت معك مصاري تدفع حق يلي طلبناه؟ إذا بدي هالمحل كله بقدر اشتريه بيلي موجود فيه. لك أنت شو؟ بس ما تكون شي أمير تركي. فعلا حذرتي. صح، أنا عن جد أمير تركي، وريث عرش الإمبراطورية. إيه بس لسه ما في حدا بيعرف لهلأ. أنت أول وحدة بتعرف، وهذا بيكون سر. ليش عم تضحكي؟ أوسيب، أنت عن جد صاير كتير بتضحك. مفكر حالك أمير؟ وطي صوتك. أوسيب، شو بك؟ لا تكون زعلت. لا تزعل مني،
مو أنت وعدتني تحكي لي عن آلتان؟ ايه دوقي هي، مدي ايدك. شو بدك يعني خبرك؟ ما في شي مهم. بس أنت وعدتني. آلتان سافر على تركيا. ورح يطول؟ بالوقت الحالي لازم يضل هونيك، لأنه ما بيصير يبين هون، هو صار مطلوب. وأنت مو ناوي تسافر على تركيا؟ خلينا نروح من هون. بدك نقوم؟ طيب وشو بنعمل بكل نجي بعدين، خلينا نقوم. خديها معك يلا. ما عاد بدي. تفضل. أنا بعتذر منك يا خانم، بس سيد آلتان طلب تروحي لعنده. بهالوقت؟ ايه، طلب تروحي لعنده على غرفته. جاي فوراً. آلتان أنا أجيت. وقعتي يا حبيبة التركي. شبك طلع قدامك لما تمشي يا أخي. ابن بلدي، بدك مساعدة؟ ليش أنت من وين؟ روسي. ساعدني لكان يلا. يلا بسرعة، خلينا نلمهم. شو هالصدفة هي؟ أول مرة بمشي بهالبلد ولقيت ابن بلدي. أنت من زمان هون؟ إلي هون 20 سنة. معقول؟ وأنت؟ أنا امبارح جيت. السوق عندكم رخيص هون، بس البيوت عم ياخدوا غالي. لازم تعرف هون الحيل. طيب تعال نروح على القهوة، نشرب شاي سوا وبخبرك كل شيء. يلا تعال يلا. عن جد امشي لك يلا. وليش لا؟ يعني عم بتقول انه نزلوا البضاعة ورتبوها وما فرق معهم انه ليل؟ ليك الناس هون كيف بيشتغلوا لمصلحتهم. لو كانوا العمال من عنا تترجاهم ليشتغلوا. صباح الخير. صباح الخير. شو مبين عليك تعبان؟ مو نايم؟ كمان قلت لي في شي بيشبه الإنسان على الشبابيك؟ ايه مزبوط، في عندهم ألعاب هون بتشبه الإنسان وهيك. بيسموها مانيكان. صباح الخير. صباح النور. شايفك كأنك مو نايمة منيح. الظاهر كان امبارح في شي شغلها بالها وما خلاها تنام. لا أبداً، بس بالفرشة كان في برغوث عم بيقرص. من وين البرغوث؟ إذا الفرش لنا وجبناه لهون معنا. بجوز جبناه معنا من هنيك. هاد ما بيصير، لازم تطلبي من الخدم ينظفوا الفرش. يعني عم تقول إنه نزلوا الحمل وأنت فوراً رجعت، ما طولت لو وصلت لهون؟ ايه ساعدتهم بتنزيل البضاعة كلها، خلصنا بنص الليل. والصبح رجعت لهون. اسمعني كولي، شوف،
أنا بدي يصير نام بغرفة نومك. وليش بقى؟ من ورا البرغوث؟ خلص رح خليهم ينظفوا كل مو الفرش. هيك، أنا ما بخاف من البرغوث، بس يعني مو حلوة بحقنا. الخدم عم يتوشوشوا لأنه نحن متزوجين وكل واحد عم بينام بغرفة. طيب بشكل عام معك حق، ما بدنا إشاعات. يفيم، أمور الخدم يحطوا تخت تاني بغرفتي. بأمرك. ألتان، يا ترى بدك يانا نتدرب ولا أنت تعبان من السفر اليوم؟ مثل ما بدك يا خانم. معناتها اليوم. زويا، احذري بمين التقيت، ما راح تتوقعي مين. ليش أنت بتعرف حدا هون؟ هلأ صرت بعرف. ابن بلدي وهو من نفس منطقتي، اسمه فاسيلي. وين التقيت فيه؟ بالشارع. كيف؟ أنتوا قدام البيت تعرفتوا؟ لا مو قدام البيت، كنت راجع من السوق. بس أنت ليش خفتي؟ لأن ما بيصير أنت تحكي مع ناس لسه ما بتعرفون منيح. ممكن يكون حرامي بيصير بيراقبنا وبعدين بيجي لهون وبيسرقنا. بس هو ما بيعرف شي عننا هون. قعدنا شوي بالقهوة وبعدين افترقنا، وبصراحة مو مبين إنه حرامي أبداً. هو يعني شخص محترم، بيشتغل عند واحد تركي وغني كتير، وغير هيك عنده بنته رح تتزوج عن قريب. هذا التركي شو اسمه؟ ايه صحيح، بصراحة هو قال لي شو اسمه بس أنا نسيته وماني متذكر. بس شوفي، هاي شكلها غريب، ما عرفتها، شو اسمها؟ هاي مانجا. أنت هلأ احكي لي عن التركي أحسن شي. مانجا؟ وفينا نعمل منها شوربة؟ هاي فواكه وحلوة. فعلا طلعت خلصني حلوة. احكي لي عن التركي. ضحك علي. حلوة مو مشكلة، يعني بتتاكل. اسمعي، عريسة لهي البنت هو عايش بروسيا، وهو شخص غني ومهم كتير، بس مرته للأسف ماتت. وعندهم مثل ما بتعرفي ما بيصير الحداد يطول، يعني ما مضى عليها سنة ماتت وصار لازم يتزوج. مبين مستعجل، بده يجيب الوريث.